ان شاء الله اليوم غادي نديرو تصحيح ديال ليكزامان فان فورماسيون 2018 فاريونت 1 دوسيي 5 ديال لا كونطابيليتي اناليتيك. بون بعد ما قرينا ليكزارسيس وفهمنا غادي نحاولو نجاوبو عليه. فلا كيسيون 1 طلبو منا نحسبو لا ريزلت اناليتيك بلا ميثود دي كو كومبلي. اول حاجه غادي نبداو بالطابلو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت كيف ما عطاو ليا هنايا. غادي نشدو غادي نديرو ليه كوبي فولي. اول حاجه عندنا توتال ريبارتيسيون بريمير ديال لي سونطر اوكسيليير وديال لي سونطر برينسيبال. من بعد باش كتبنا توتال ريبارتيسيون بريمير غادي نجيو تحت منو غادي نديرو لي سونطر اوكسيليير. في هاد الحاله عندنا غير لادمينستراسيون هي هادي. بما ان هنا ما عندناش ديك لي ريبارتيسيون دونك اكيد لادمينستراسيون هنايا غادي تكون 100%. دونك لو نومبر اللي كيكون عندي هنايا كنعاودو هنايا بلو موا. هنايا عندنا 140000 دونك لادمينستراسيون كتكون فيها ناقص 140000. علاش؟ لحقاش توتال ريبارتيسيون سيكوندير فاش كنديرو المجموع ديال هاد الجوج خاصو يعطيني هنايا صفر. من بعد بالنسبه لادمينستراسيون هنايا قلنا فيها 100%. بالنسبه لي سونطر برينسيبال الاخرين ها هما عاطينهم ليا. فلاش غتكون فيها 10%، لاتوليي 60%، ديستريبيسيون 30%. وهي هادي. الا درنا الكالكيل درنا 10% مضروبه في 140000 غادي تعطينا 14000. درنا 60% مضروبه في 140000 غادي تعطينا 84000. درنا 30% مضروبة في 140000 غتعطينا 42000. من بعد باش نحسبو توتال ريبارتيسيون سكوندير كنديرو التوتال ديال توتال ريبارتيسيون بريمير بلس لادمينستراسيون. هادي بلس هادي زيرو، هادي بلس هادي تعطينا 84000، هادي بلس هادي تعطينا هادي، هادي بلس هادي تعطينا هادي. من بعد غادي نجيو غادي نديرو لينيتي دوفر. بون هي لا ناتيغ دو نيتي دوفر. هنايا بالنسبة للاشا غتكون فيها 1 طون اشتي. باش غادي نعرفوه غادي نمشيو لي زانفورماسيون. ها هما لي زانفورماسيون اللي كتبو لو موا دي ماي 2018 اون فو كومونيكي لي زانفورماسيون كتبو اشا دو 12 طون دو طون دينوكس او بري اونيتير ديال 14000 لا طون. هنايا قالوا لي غير شحال من طون شرينا. ها هي شرينا 12 طون. ها هي كتبناها. بالنسبة للسونطرال ليتير احتاجينا 350 ساعة. بالنسبة لي كوموند ديال لي كوباج احتاجينا 150 ساعة. في الطابلو د ريبارتيسيون دي شارج انديريكت غادي نخدمو بهم بجوج. غادي نديرو 350 زائد 150 غادي تعطينا 500. بالنسبة لا ديستريبيسيون في لا ناتيغ دو نيت دوفر قالو ليا 100 درهم دي فونت. 100 درهم دي فونت. دونك غادي نشوفو شنو هي الحاجة بعدا اللي بعنا. شنو بعنا هيا تيرميني اي ليفري. يعني شنو بعنا لي سونطرال ليتير. بشحال بعناهم 500000 درهم. في لا ناتيغ قالوا لي 100 درهم دي فونت. دونك غادي نديرو 500000 درهم غادي نقسموها على 100 غادي تعطينا 5000. هادي علاش ما دخلناهاش لحقاش نون ليفري يعني ما تباعش يعني ما دخلوش ليا فلوس. دونك هادي ما غاديش نخدم بها. باش نلقاو لو كو ديال التعادل كنديرو توتال ريبارتيسيون سكوندير مقسومة على لو نومبر ديال نيتي دوفر. دونك 84000 مقسومة على 12 كتعطينا 7000. 173000 مقسومة على 500 كتعطينا 346. 132000 مقسومة على 5000 كتعطينا 26.4. لحد الآن سالينا طابلو د ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. من بعد ما خدمنا طابلو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت دابا غادي ندوزو نحسبو لو كو داجا. لو كو داجا اول حاجه غادي نقلبو على لي شارج دايركت. شنو هما لي شارج دايركت؟ هما البري داجا. البري داجا بالنسبه لي سونطرال ليتير. انا شحال كنا شرينا 12 طون ولكن راه مجموعين فيهم بجوج. انا خاصني نعرف فقط لي سونطرال ليتير شحال كونسوميت فيه. كونسوميت 8 طون. هذه راه 8 ماشي 80 وهذه راه 4.
لأن 8 زائد 4 هي 12 هي اللي نضيف لي زانفورماسيون. دونك شحال كونسوميت 8 غادي نديرها في لا كونتيتي. بالنسبة للبري إونيتير كاين في لي زانفورماسيون هي قالك البري إونيتير ديال 14000 درهم غادي نحطها هنايا. بالنسبة لي شارج انديريكت كنمشي كنلقاهم في طابلو د ريبارتيسيون ديال شارج انديريكت. هنايا شحال لا كونتيتي اللي قلنا خدمنا بها هي 8 بشحال ب7000 هي هادي. غادي ندير الكالكيل ديالي 8000 يعني لا كونتيتي فوا البري إونيتير غادي يعطيوني هاد لي مونطون بجوج. غادي نجمعو هاد لي مونطون بجوج باش يعطينا توتال ديال 168000. غادي نقسموه على لا كونتيتي باش خدمت اللي هي 8 باش تعطيني في البري إونيتير 21000. دابا غادي ندوزو للطابلو ديال لو كو دو برودكسيون. هنايا في هاد ليكزارسيس هذا ما عندناش سي اي بي. علاش؟ لحقاش هنايا في التمرين ديالي راه قال لك خدمت انايا باغ كوموند، يعني ما غاديش نحتاج اصلا ستوك، دونك ما كاينش سي اي بي. غادي ندوزو لو كو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون غادي نقلبو على لي شارج ديريكت. اول شارج ديريكت هي لو كو داشا، كنشد هذيك كيف ما هي كنعاود نحطها هنايا. ثاني شارج ديريكت هو لو مونط هي لا مان دوفر ديريكت. هنا شحال احتاجينا في سونطراليتي؟ احتاجينا 350 ساعة، غنجي غنحطها هنايا. بالنسبة للبري إونيتير غير خصني نقلب عليه ونحسبو. فلي زانفورماسيون شنو قالوا لي لي مان دوفر ديريكت ديال هاد لاتوليي 85000 درهم بو 500 ساعة. هاد 500 ساعة راه مجموعة فيها كوباج مع سونطراليتي. أنا فقط باغا سونطراليتي، يعني شنو غادي ندير؟ غادي نديرو 85000 درهم نقسمو على 500 باش غادي تعطيني 170 درهم. ها هي تالت شارج ديريكت هي لا فورس موتريس. لا هاهي لي شارج ديريكت قالوا لي لا فورس موتريس ديال لاتوليي هي 70000 درهم، ولكن هاد 70000 درهم راه مجموعين فيها بجوج. انا خصني فقط ديال لي سونطراليتيير. ها هي 42000 غادي نجي غادي نحطها هنايا. بالنسبة لي شارج انديريكت قلنا دائما كنمشيو للطابلو د ريبارتيسيون ديال شارج انديريكت. حنا خدامين في لاتوليي. شحال احتاجينا من ساعة؟ احتاجينا 350 بشحال ب 346. غنجي غادي نكتبها 350 ب 346 غتعطينا 121100. بالنسبة لو دو برودكسيون غادي ندير التوتال ديال هاد لي مونطون هادو غيعطيني 390 و600. بالنسبة لا كونتيتي انا ما عرفتش، ما عندي حتى شي معلومة باش نعرفها، دونك غنخليوها خاوية. من بعد ما سالينا لو كو دو برودكسيون غادي نقادو لو كو دو روفيان. لو كو دو روفيان اول حاجه هي لي شارج ديريكت. غادي نجيبوها من لو كو دو برودكسيون. غادي نشد هادي غادي نكوبيها ونكوليها هنايا. بالنسبه لي شارج انديريكت قلنا دائما ان لي شارج انديريكت دائما كنجيبوهم من طابلو د ريبارتيسيون ديال شارج انديريكت. فهنايا بالنسبة للنومبر دينيتي دوفر احتاجينا 5000 ولو كو دينيتي دوفر هو 26.4. دونك غادي نكتبو في لا كونتيتي 5000 لو كو دينيتي دوفر 26.4 باش تعطينا 132000. هاهي شنو غادي نديرو من بعد؟ غادي نديرو التوتال ديال هادو بجوج باش تعطينا 522600. بالنسبة لا كونتيتي اكيد انا ما عرفتش حيت ما قالوهاش ليا في لي زانفورماسيون. صافي أخيرا غادي نديرو ريزلتا أناليتيك. لي ريزلتا أناليتيك أول حاجة كنبداو بري دو فونت أولا لو شيفر دافير. كنقلبو عليه في التمرين. ها هو لو بري توتال فاكتيري، يعني بشحال بعناهم 500,000 درهم. هاهي كتبتها. لو كو دو روفيان يعني بشحال تقام عليا هداك لو سونطراليتي تقام عليا ب 522600. غنجيو نحطها هنايا. غادي نديرو لو بري دو فونت موان لو كو دو روفيان غادي تعطينا ناقص 22,600. يعني ندير ريزلتا اناليتيك نيجاتيف. دونك هاد البرودوي هذا
تقام عليا بالخسارة. هذا فيما يخص لا ميثود ديال لي كو كومبلي. في لا فيديو الماجي ان شاء الله غادي ندير لكم تتمة ديال ليكزارسيس بلا ميثود ديال لامبيتاسيون راسيونيل ان شاء الله.